نهار راس العام فاش كنت مع بنت خالتي سمعتو كيفاش كتهضر عليا. يعني انا بحال هكا دايرة، ولكن انا راه واخا نفرش القحه بالذهب تنلقى معاهم مشكل، نفرش ليهم الذهب تلقى معاهم مشكل. ما عرفتش علاش، ما عنديش الزهر في القحاب. بغيت نتلاقى مع شي بنت ونخرج انا وياها، وعاد انا بغيت نمشي نصاوب بزاف د الحوايج، بغيت نشري بزاف د الحوايج، ولكن راه اختي راه القحاب ما تعرفي ماشي يديروا لك الحسد. voilà الحسد، واخا انت ما عرفتش شنو ديري لها كتبقى هي حاسدك. اش قالت هادي؟ تبدلي شوية. كيفاش تبدلي شوية؟ كيفاش تبدلي شوية اختي؟ ما فهمتكش. كيفاش تبدلي شوية؟ كيفاش نتبدل؟ ملي انا حيط غتسبغوني غنتبدل؟ اختي انا ما كنتبدلش، انا بحال هكا دايرة، انا بحال هكا دايرة، واصلا مرتاحة انا بوحدي اقسم بالله. شتي انا غندي معايا ال ring light وغندي معايا تليفوناتي وغنمشي غنبقى ندير لكم ال live من الاوتيل تنسالي شغلاتي، غنخرج غنبقى نتعاود معاكم غير نتوما فقط، غنبقى نتعاود معاكم غير نتوما. حسن ليا صافي، كلشي صحابي، كلشي صحابي اللي يدخل live صحابي، هما يقولوا لي اللي تيعرف شي حاجة واللي كيعرف شي بلاصة غيصيفطني ليها من ال live. يكون عندك فلوسك في جيبك، طاكسي تعطاهم الله فقط. نخرج اختي انا نبقى نتعاود غير مع les fans ديالي فقط، هما يتفرجوا فيا، هما يعاونوني، هما يقولوا لي. نمشي نتلاقى مع شي قحبه تشي تذبحني. انا صاحبتي كانت غتقتلني انا فراسكم، مع من قلت لكم، قلت لكم صاحبتي كانت غتقتلني انا. علاش انا مبقاش عندي الصحابات؟ صاحبتي كانت غتقتلني انا في روما، سدات عليا وضرباتني وكانت غتذبحني بالموس وجاو البوليس. اقسم بالله كانت غتذبحني بالبوس، اقسم بالله ماشي ما درت ليها حتى شي حاجة، ما درت ليها حتى شي حاجة بدون سبب، بدون سبب، بدون سبب. عرفتي شنو تنقول لكم بدون سبب؟ مغربية، مغربية كتعيش في سويسرا وكانت كتخدم معايا موديل، هي بنت الفنانة نائمة. فكروني في هذيك، شنو سميتها هذيك اللي كتقول dégueulasse، هذيك الممثلة سميتها اللي في المغرب اللي كتقول dégueulasse، شنو سميتها؟ نعيمه شي حاجة، هذيك اللي كتقول dégueulasse. لا ماشي نعيمه سامح، ممثلة صاحبي. نعيمه هذيك الممثلة اللي كتبقى تقول dégueulasse، شنو سميتها؟ نعيمه بوحماله، نعيمه بوحماله، اي هذيك اللي مقطعه شعرها كدار اللي قالت لي كنت عند بنتي في ميريكان، وهاد بنتها هذه اللي كانت عندها في ميريكان اللي قالت لي كنت كنوكل اللوز الخبز فاش دازت عند رشيد شو، هاد بنتها هذه اللي كانت في ميريكان هي اللي كانت صاحبتي، وكانوا جروا عليها من ميريكان parce que تفرقت مع راجلها وهربت لسويسرا، ومن سويسرا جات لايطاليا باش تخدم modèle، OK، parce que هي طويلة وهذا، وتلاقيت معاها في نفس الخدمة، OK، تلاقيت معاها في نفس الخدمة وكنا كنخدموا، هي طويلة عليا وكنا كنخدموا مع بعضياتنا، OK. mais انا كنجي لداري وهي كانت شاده فاش كتجي تخدم تشد الاوتيل، parce que هي كانت عايشه في سويسرا اصلا وكتمشي لفرنسا بزاف، وبنت هذيك نعيمه بوحماله هي اللي كانت غتقتلني، ودابا راه صفروها رجعوها المغرب، رجعوها المغرب، دابا هي في كازا. حقاش درت بها دعوه وجاو البوليس ولقاوني كل دمايات وضرباني راسي وخوات ليا الكولا في شعري، قطعت شعري، اضطريت نقطع شعري كله، وشنو اخر، زعما vraiment غلبت عليا parce que انا ما كنعرفش نتخاصم، ما جاياش من هاماش، ما جاياش من الزبل، ما جاياش. انا واحد الانسانة كبرت calme، OK، كبرت calme في la vita ديالي اللي عيشتني فيها الام ديالي الحمد لله الله يخليها ليا. امتى هادشي؟ دابا شي 9 شهور، شي 9 شهر دابا، 9 شهور باش وقع هادشي. وهي الا سفروها للمغرب، الا شدوها، parce que هي فاش ضربتني هربت، خدات train يمكن ومشات لسويسرا. مشات لسويسرا ومنين رجعت لايطاليا شدوها ويصيفطوها المغرب. صافي، دابا راها في المغرب مع امها. قلت لكم شنو كنت كنقول لكم؟ من تماك ما بقيتش كنثق في الصحابات، parce que انا علاش ما تداحستش معاها ولا ما تخاصمتش معاها ولا ما نتفتهاش ولا ما درتش؟ parce que انا ما كنعرفش الصراحه. اي وحده تشدني تنتفني تقدر تنتفني، تنقولها عادي normal. يعني اي وحده تقدر تشدني تنتفني normal، parce que انا ما كنعرفش، انا ما كابراش في هادشي، انا ما معلماش هادشي باش غنضارب ونتخاصم. انا فيا اللسان طويل، OK، نتخاصم معاك بلساني، نهضر معاك بلساني، OK، mais باش انا نبقى نضارب ونتف وداكشي ما عنديش معاه. وانا نهار غنضرب غنقتل.